المثل يقول بومه، سمعوا، بومه ما تحل بيت الا والفقر وياها. يعطيك الصحة والعافية. الله يعافيكم ويبعد عنكم الفقر. صبحكم الله بالخير جميعا. يضرب هذا المثل التشاؤم من شخص، ريال كان او مرة، وهم هذا المثل يتداوله النساء اكثر من الرجال، بس معروف ان اذا شخص يشبهونه بالبومه، البومه هني اللي هو طائر البومه، يتشائمون فيه العرب قديما، يعني كطائر شؤم، فشبهوا الشخص اللي يثير مشاكل او مني نحس، يدش داخل هذا البيت تصيدهم مشاكل، تصيدهم عيون، تصيدهم اي شيء. يتشائمون من شخص معين اذا دش بيتهم، سواء ريال او مرة، فيقولون بومه تدش، من تدش البيت تخرب، يعني من يدش هاي الشخص، ريال كان او مرة، داخل هذا البيت يتشائمون، من يقولون فلان او فلانه اكو جاية دخلت البيت، فيتشائمون، يقول بل هذه مثل البومه او فلان مثل البومه. ويعطيكم الصحة والعافية.